السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المربع الأصفر. معنا هنا في مجموعة من المربعات، في مربع هنا في الأسفل مساحته 27 سنتيمتر مربع، أعلى مربع آخر 12 سنتيمتر مربع، أعلى مربع آخر 3 سنتيمتر مربع، وفي مربع على الجانب الأيسر هنا مساحته 12 سنتيمتر مربع، وموجود في المربع الأصفر بهذه الصورة كما نرى أمامنا في الشكل. المطلوب إيجاد مساحة هذا المربع الأصفر. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. نحن نعلم أن مساحة المربع بتكون طول الضلع في نفسه، وبالنظر إلى المساحات المعطاة لجميع المربعات الموجودة هنا هتجد أنها سوف تعطي أرقام جذرية، لأنها ليست أرقام مربعة مثالية. إذا ما العمل؟ طبعا احنا هنبتدي ان احنا نفكر في حيلة عشان نتفادى الارقام الجذرية دي. هنلاحظ ان الارقام دي موجود معانا هنا 3 12 27 12. جميع هذه الارقام تقبل القسمة على 3. تقبل القسمة على كام؟ على 3. لذلك سوف نقوم بالقسمة على 3 لكل منها. نقسم على 3 ونشتغل عادي طبعا لكل الارقام الموجودة معانا، وفي النهاية لابد طبعا الناتج اللي هنطلعه معانا هنبتدي ان احنا نضرب ايه في 3. هذه فكرة الحل. طب نشوف كده مع بعض. يعني هنا لما نبتدي المساحة دي اللي موجودة معايا دي هبتدي ان انا اقسمها على كام؟ على 3. فبالتالي هيكون معاك الناتج 1، ودي اما تقسمها على 3 ايضا هيكون الناتج معانا كام؟ 4. وهنا 27 لما نقسم على 3 هنا هيكون الناتج طبعا 9. وايضا ال 12 دي لو جيت ان انا اقسمها هي كمان على 3 هيكون الناتج معايا 4. طيب انا الان عايز اجيب طول ضلع كل واحد منهم. اصبح الامور سهله ان انا اقدر احسب كل الاضلاع بتاعتنا. لكن برضو دي الفكره احنا حطيناها، لكن نبتدي ان احنا برضو نضع الاحرف على الشكل. يعني المربع اللي موجود معايا المطلوب ايجاد مساحته A، هنا B، طبعا هيكون C هنا، وهنا D، وهنا هنرمز هنا E، وهنا هيكون معاك F لان هنحتاج طبعا كل هذه البيانات بتاعتنا، وهنرمز هنا بالرمز هنا G. فهنا طبعا طول الضلع هيكون للمربع الصغير ده 1، وهنا طبعا هنا ده 4. يبقى طول الضلع جاي منين؟ ال4 2 في 2، يعني اذا هنا هيكون 2، وهنا هيكون طبعا كام؟ 3. هنا نفس الشيء هيكون 3، وهنا طبعا هيكون معاك 2. طول الضلع ده هيكون 2. طبعا ايه هنا احنا ملاحظين احنا ما ننساش ان احنا قسمنا عشان نصغر عشان نتفادى الارقام الجذرية. بعد كده في النهاية هيكون في ضرب في 3 في الاخر خالص لحاجة معينة ما نوصل للحل. طيب انا هنا عايز ان انا اقوم عمل معين هنا، ان انا هبتدي اوصل من بي دي انزل هنا لاسفل. هيكون معانا هنا الشكل كالتالي. هنا اتش، طبعا ده هيكون معاك هنا بي اتش، يبقى هنا اتش، وطبعا ده هيكون عمودي عشان يكون معاك انت كده بتنشأ ايه؟ مثلث زي ما انت شايف بي اتش سي. هذا مثلث طبعا هيكون قائم، فانا طبعا لابد ان انا هستعين بمين؟ هستعين بفيثاغورس. طبعا طول الضلع اللي هو بي اتش ده معلوم ان احنا قدرنا ان احنا نوجد ادي 1 وادي 2 ادي 3 و3 6، فبالتالي كل البي اتش ده هيكون ايه؟ بيساوي 6. يعني هنا البي اتش بيساوي معاك هنا 6 سنتي ايه؟ متر. ده مجموع الاطوال الاضلاع اللي موجوده معانا. طيب هنا هنبتدي نركز مع بعض تاني برضو. هنا الاف جي، الاف جي اللي هي الجزء ده عبارة عن كام؟ طبعا كان الجزء ده كله 3 لان ده 3 وده كله ده 3، لكن كان الجزء اللي هو المربع الاعلى ده كان كام؟ 2. يعني اذا بتساوي 3 ناقص 2، يعني بتساوي 1 سنتي ايه؟ متر. فبالتالي هيكون ده عبارة عن 1 طبعا.
احنا هنا بنرى ان ال AF وال BC هتلاحظ ان هم على نفس الخط اللي هو واحد هنا على نفس المنحدر بتاعهم، فبالتالي هنبتدي ان احنا نوجد ميل ال AF، ميل ال AF ده بيساوي ال AG على ال FG بتساوي 2 على 1، يعني بتساوي 2 سنتي متر. طيب وهنجيب كمان ميل البي سي لان انا نفس المنحدر، يبقى نقول البي سي بتساوي، نفرض احنا هو هنا معانا 2، تمام. طيب يبقى هنا البي اتش على السي اتش، البي اتش اللي هو طول الضلع ده كله على السي اتش اللي تحت ده بتساوي كام؟ بيساوي هنا 2. فبالتالي هيكون معاك البي اتش احنا عارفين انه بستة، 6 على السي اتش، السي اتش ده بيساوي هنا 2، يعني اذا السي اتش ده بيساوي 6 على الاتنين، يعني هيساوي كام؟ هيساوي 3. يبقى السي اتش ده هيطلع بيساوي 3 سنتي متر، اللي الجزء اللي تحت ده. طب انا عندي هنا مثلث مثلث قائم طبعا الزاوية اللي هو بي اتش سي. هستخدم فيثاغورس، هستخدم فيثاغورس. هقول ان بي سي تربيع، البي سي تربيع ده اللي هو ده الضلع ده بيساوي بيساوي البي اتش تربيع زائد السي اتش تربيع. طب عندك ان البي اتش تربيع ده عندنا 6 تربيع زائد السي اتش اللي هو 3 تربيع، يعني هنا بتساوي 36 زائد 9، يعني بتساوي كام؟ بتساوي اذا البي سي تربيع اللي هو ضلع المربع باللون الاصفر اللي انا لو وجدته يعتبر دي مساحة للمربع بتساوي 45. لكن احنا ما ننساش احنا كنا قللنا المساحات في البداية للمربعات، قسمنا على كام؟ على 3. فبالتالي لابد اللي انت نقصه ده ترجعه تاني للبداية لإعادة الأعداد للوضع الطبيعي. فبالتالي هيكون مساحة المربع، يبقى هنا مساحة المربع اللي هو هنا A B C D بتساوي 45 اللي انت جايبها دي، تضربها في كام؟ تضربها في 3 هتساوي 135 سنتيمتر مربع، وهذه هي المساحة المطلوبة بتاعتنا. طيب نعيد تاني الفكرة بتاعت المسألة. انت جاي لك الفكرة للمسألة هنا عبارة عن ان في اعداد مربعات موجودة معانا، الاعداد دي هتعد ارقام جذريه، فبالتالي انا قسمت لان لاحظت انها كلها بتقبل القسمه. ما فكره المساله محطوطه هنا ان انت تقسم على 3 عشان توجد الاعداد بتاعتك المساحات، وبالتالي هتقدر توجد لطول الضلع، فتقول طول الضلع ده هتوجده لان انت هتوصل هنا ضلع عشان تنشئ مثلث قائم، وتستعين طبعا بنظريه فيثاغورس وتشتغل كما اوجدنا الحل. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.